إن الحمد لله الذي عز عظمة وعلوا وجلالا وتقدس مجدا وسموا وكمالا، أحمده سبحانه وأشكره. جعل حجاب المرأة رفعة لها وشرفا، وأوجب لنا العفاف والحياء والطهر كرما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعنو لها القلوب خضوعا وامتثالا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله خير من عظم الله أقوالا وفعالا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الذين كانوا عن الإسلام كماة أبطالا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واستمسكوا من دينكم العروة الوثقى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوا الله ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. معاشر المسلمين، إن الله تعالى جعل اللباس زينة وسترة وطريقا للخير ومظهرا للتقوى، فأمر المرأة بالحجاب وأحاطها بالصيانة والستر، وأمرها بالعفاف والطهر، وصانها بلباس الحشمة عن التهتك والتبرج والالتذاذ، وحرم عليها الخلوة بالرجال. ولقد أراد الإسلام للمرأة المسلمة أن تبقى درة مسولة عزيزة كريمة، لا تطمح إليها أعين الناظرين، ولا تمتد إليها أيدي العابثين، ولا يدنس عرضها وشرفها من لا خلاق له في الآخرة من المفسدين. فأمر المرأة بالستر والحجاب حماية لها من أذى الفساق. ولقد أمر الله النساء بالحجاب كما أمرهن بالاجتهاد بإخفاء زينتهن ومواضع الفتنة منهن، إلا ما يظهر لضرورة أو بدون إرادة. فقال تعالى: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. ولذلك أجمع العلماء على وجوب الحجاب على المرأة المسلمة البالغة العاقلة الحرة. والمقصود بالحجاب هو اللباس الشرعي الذي يستر عورة المرأة أمام الأجانب، أي من هم من غير المحارم، والذي يجب الالتزام به تطبيقا لما جاء في القرآن والسنة بهدف صونهن وحفظهن من كل شر وفتنة تسكن في بعض النفوس المريضة. ولما أدرك أعداء الإسلام أن أقصر طريق لهدم الإسلام هو إبعاد المرأة المسلمة عن حجابها وآداب دينها وقيمه، فكذبوا على المرأة المسلمة وخدعوها وعللوا لها سبب تخلفها بحجابها والتزامها بقيم دينها، وأن حجابها هو انتهاك لحريتها وكرامتها وانتقاص من حقوقها. إخوة الإيمان، إن من يتأمل نصوص الشرع وعبر التاريخ يتيقن مفاسد التبرج وأضراره على الدين والدنيا، ولا سيما إذا انضم إليه الاختلاط الحرام. فمن هذه العواقب الوخيمة تسابق المتبرجات في مجال الزينة المحرمة لأجل لفت الأنظار إليهن، مما يتلف الأخلاق والأموال ويثير الغرائز والشهوات، ويجعل المرأة كالسلعة المهينة الحقيرة المعروضة لكل من شاء أن ينظر إليها. إخوة الإيمان، لقد شهدت بلادنا الهند حاليا مشهدا غريبا ووضعا عجيبا. بنت مسلمة تريد أن تدخل مدرستها بالحجاب، فيحيط بها شرذمة من الأوغاد والمشاغبين محاولة منهم خلع حجابها وعدم دخولها معه حرم مدرستها، رافعي أصواتهم بهتافات كفرية استفزازية بغيضة.
ولكن بنت الإسلام أبت إلا أن تتمسك بحجابها وتصمد في موقفها الإيماني صمود الأسد أمام الكلاب، وما ضعفت وما استكانت وما تساومت على مبادئ الدين، وما تنازلت عن هوية الإسلام، بل رفعت صوتها بالله أكبر، ففشل المكر خاسئا وهو حسير، وانهزم الكفر مبهوتا وهو مهين، وظهر الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر، والله إنها كلمة تلقي الرعب في قلوب الذين كفروا، وتزلزل أركان الشرك والطغيان، وتطير نوم المستبدين، وتقض مضاجع الجائرين، وتهز أسرة الحكام الغاشمين، وتحدث الرعش والرجفة في حصون الظالمين. فبهذه الكلمة تصدت هذه الفتاة المؤمنة لهجوم الذئاب البشرية، وقاومت مطاردتهم فصارت بطلة ورجما يتلألأ في سماء المجد والشهرة، ووصلت إلى الجوزاء في ساعات معدودات. هنيئا لك يا بنت الإسلام، هنيئا لك يا بنت الإسلام، لقد أظهرت الحمية الدينية والغيرة الإيمانية، ولقنت درس البطولة الإيمانية النادرة والموقف الإيمان المثاني، فلتقتدي بك المقتديات ولتجعلك الأسوة المسلمات، وفي ذلك فلتتنافس المتنافسات. يقول الله عز من قائل: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. بارك الله لنا ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآي والذكر والحكمة، فأستغفر الله ربي واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.